السلام عليكم الخوت، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم اليوم في قناة لينا شوب. اليوم عندنا فيديو جديد على العباية اللي هي هذه اللي لابسه انا. المهم قبل ما نبداو نوريكم حنا فين كاينين. كاينين في كازابلانكا، حي اناسي الازهر، يعني اناسي محسوبة على البرنوسي، ولكن حيت الازهر قريبه لينا كنقولوا اناسي الازهر، اهل الغلام. المهم اللي بغى يجي المحل يتصل بينا نعطيوه localisation، يجي نيشان يعني النعت مضبوط. مرحبا بكم. اليوم غادي نوريكم اول موديل هو هذا. هانتوما كتشوفوا عباية. دابا وقت رمضان جاي، العواشر، غادي نستعملوا العبايات بزاف، يعني التقليدي هو اللي كيمشي في العواشر. هانتوما شوفوا الموديل يعني الجديد اللي عاد خارج. هاد العباية هادي تتجيب les strass وفيها السلسلة من هنا بالزوينه، ساهله في اللبسه، تجي حتى لتحت وفيها les strass هنايا. شتي هاد les strass واخا يكونوا ولا ما يكونوش، المهم عباية كتجي زوينة صراحة، واخا ال simple راه فيها ال simple ديالها ما فيهاش هادو. الصراحة كتجي زوينة من التحت، كتجي هكا كلوش. انا نوريها لكم. المهم فيها الالوان، هذه راه ما فيهاش غير الاسود، كميمات كيجيو simple هكا. كتجي هكا كلوش حتى لتحت طويلة، ها فيها الطول. كتجي évasée صراحة مريحه في اللبسه. هاد الثوب هذا كيقولوا له برادا، برادا بسيتريج. المهم ثوب زوين صحيح، يعني يستحمل. كاين فيهم الالوان، الالوان زوينين الصراحة. عجبوني، ما دايرينش زعما الكحل، دايرين فيهم الوان كثيرة. شوفوا بحال هاد الباج هذا كلهم فيهم هذيك الطريزات. حتى هاد الخزي غزال الصراحة، الحاجة حتى تتلبس عاد تتبان. هاد اللون شوفوا هذا، هاد اللون هذا راه bleu marine، حيت في الكاميرا كيبان مفتوح ولكن هو راه مغلوق. هذا ال bleu marine، وهذا القصبي حتى هو كيبان مفتوح تما. المهم القصبي راكم عارفه ال vert eau. فيها لوينات واعرة، راه شي لوان ما جبتهمش باقي بزاف الخير. هاد اللون هذا ال gris، هذا ال gris، و les tailles اللي فيهم راه من ال M حتى ل 4 XL. بحال هادي راه ال quatre، يعني ال quatre اللي كتلبس ال trois غتلبس هاد ال quatre، ما نقولكمش يعني ال quatre quatre trois غتلبس لكم هاد ال quatre. شتي ها العرض ديالها واعر. وهاد ال taille هادي اللي لابسه انا راه L، هادي L هكا تجي L القياس ديالها. والثمن البنات ثمن زوين بزاف، يعني 130 درهم. هادي راه كتستاهل 180 درهم، يعني 150 كاع اقل حاجة. المهم انا درت لكم واحد الثمن اللي هو هوته 130 درهم فقط. توصيل جميع المدن، يعني طبيعة الحال كتخلصوا نتوما التوصيل. داخل كازا 20 درهم، خارج كازا 35 درهم. مرحبا بكم والف مرحبا.